السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله. وسؤال هندسة، وهذا السؤال من روسيا. أوجد قياس الزاوية الحمراء ألفا في المثلث القائم الذي أمامنا. عندنا هنا معلومة إن ال A ناقص B بتساوي جذر 2. هنا الضلع ده هيكون B، والضلع اللي في الأسفل القاعدة هنا هتكون A، وهنا طبعا الوتر 2، وإن ال A ناقص ال B بيساوي جذر 2. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هنبتدي إن احنا نضع الأحرف عند المثلث. هنا A، ونسمي هنا B، وهنا C. هنا هنبتدي في البداية إن أنا هعمل مثلث آخر يكون متساوي الساقين. إزاي؟ يعني هنا وفي نفس الوقت قائم، يعني آخد ضلع هنا وأعمل الجزء ده كده بالمنظر ده. طيب هتقول لي هنا النقطة دي هنسميها هنا دي مثلا، وعندنا هنا إن الضلع ده هيساوي الضلع ده. دي من البداية كده إن الضلع ده بيساوي الضلع ده، يعني دي بتساوي B أيضا. جميل جدا. وطبعا أنت عندك كان كل ده A، كان كل الضلع A، يبقى إذا الجزء التاني اللي موجود هنا هيكون جذر A 2. الجزء ده هنا جذر 2. جميل جدا. طب الزاوية دي هتكون كام؟ الزاوية دي هتكون هنا 45. ليه؟ لأن المثلث هنا قائم، وهنا الزاوية ضلعين متساويين تماما، يعني مثلث متساوي الساقين. يبقى إذا الزاوية دي هتكون 45 درجة، والمقابل لها هنا الزاوية دي هتكون 45 درجة، لأن مجموع الزاويتين لو قلنا دي ألفا دي بيتا، اللي مجموع الزاويتين ألفا وبيتا بيكون 90 درجة. فبالتالي هنا الزاوية دي وجدناها. طيب بعد كده أنت عندك إن زاوية دي هنا، زاوية دي كاملة، زاوية دي كاملة دي بتكون 180 درجة. الزاوية دي كلها كده زاوية قائمة. فبالتالي هنا دي زاوية 180 درجة، يعني إذا 180 ناقص ال 45 يبقى دي الزاوية دي بكام؟ ب 135 درجة، الزاوية اللي موجودة هنا. طيب هنبتدي إن احنا نركز مع المثلث اللي موجود هنا. هنشتغل طبعا حساب مثلثات. هنا المثلث اللي موجود معايا هنا A B D. عندنا هنا هيكون معايا 2 على ساين ال 135، ساين 135 درجة، دي بتساوي جذر 2 الجزء ده على ساين الزاوية اللي موجودة في الأعلى دي، اللي المفروض إن أنا عايز أجيبها. ودي لو جبتها هجمعهم الاتنين دي 45، فبالتالي هتقدر تحسبها. على ساين هنا كام؟ ساين زاوية بي اي دي. طيب احنا عندنا إن ساين ال 45 درجة بيساوي هنا عندك جذر 2 على كام؟ جذر 2 على الاتنين. طيب يبقى بالتالي لما نعود للمسألة بتاعتنا هيكون معانا هنا 4 على جذر 2 بتساوي جذر 2 على ساين زاوية البي اي دي. طيب يعني إذا هنا ساين زاوية البي اي دي هتساوي نصف. يعني إذا طالما بتساوي نصف يبقى زاوية الاي البي اي دي هتساوي كام؟ 30 درجة. فأوجدت دي إن ب30 درجة، الزاوية دي 30، ومعاك الزاوية دي احنا جبناها ب45. يعني إذا زاوية ألفا اللي المفروض الموجودة معانا هتكون 45 درجة زائد 30 درجة بتساوي كام؟ 75 درجة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.